لكم وصفه هشيشه تذوب في اليد قبل الفم. واش نحكي لكم على البنه، تبعوا معايا طريقه العمل. في اناء نخلطوا حبه بيض وصفار مع 250 غرام مارغرين اللي تكون طرية، نضيفوا لهم ربع مغارف سكر ناعم او اكثر حسب الذوق تاعكم، ونخلطوهم حتى يصبح الخليط كريمي. نضيفوا لهم كاوكاو اللي يكون محمص ومطحون ناعم، فرينه وملعقه صغيرة خميره الحلويات. نجمعوا بالفرينه حتى تولي عندنا عجينه طرية. باش يجيوني كامل نفس الحجم وزنتهم، تقدروا توزنوهم بين 30 و 35 غرام الى 40 غرام. نشكلوهم هليلات وندخلوهم يطيبوا حتى يحمروا لنا من تحت. كي يبردوا نروحو نقلاصيوهم بالشوكولا اللي زدت لها الزيت والكاوكاو اللي خشين. هنايا الكاوكاو كنت غربلته، اللي رقيق درته في العجينة واللي خشين درته هنايا باش ما يتقليش الشوكولا بزاف. ومن الاحسن قبل ما تقلاصيوهم دخلوهم لل congélateur نص ساعة باش تمتم تحكم فيهم الشوكولا وما تعذبكمش ويكونوا جاهزين. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في التعليقات.